معي حبيبنا ابو محسن، يلا حيو. كيف حالك؟ عساك طيب. انت ذاك اسبوع تقول بوريك شيء مفيد عن الكحه. نعم. تفضل. هذا هو الزنجبيل. الله الله. اذا كان عند الانسان كحه ايه يقدر ياكل منه قطعه كذا بسنونه ياكل. لا ما ياكل بس ايه يمص تفتح. ايه يمصه. ايه يمص الماء البوه. الماء. ايه عجيب على طول. سبحان الله. يقول الزنجبيل وهو رطب والايام ذي موجود رطب، يبدا يمض مض، يحطوه يشفط الماء الموجود بين الجذور. بيض الله وجهك، ما شاء الله عليك ابو محسن، يعطيك العافيه.